أنت بيت مودس كنيا زمصابق كلكم سمعوا كلكم اسمعوا مال أوريتاوي نبي مصابق عدوي أوريتك أك يبيلو أجزي أرومي يبيلو أجزي أرومي أجزي أبيهر زكبره أجزي أبيهر زكبره اسمنا بزوم إرمي لأما عقبك أوريتك تولد صوير أرات أكلك كرامي وفتصم يسفف مهببت منكر وينك مهببت كبر مهببت هوت وينك وتريئي بسلامي ولدا ولدك منكراتا متأنزئيو إرمي اسكان سالس ورابع تولد زفتس عليه ولا همومان هزبك ولا أنا بزو هرتامي نقرمو به لك يتنور بقيامي زبرباتك زلبسة زبرباتك لملامي به لك نقرمو به لك يتنور بقيامي يا مالتي إزتا مالتي انتلا تاريخ كني بعد دايبولي كرام مالتي ስለዚህ እንታይልና እዚህ ላይ ሙሴሲ እግዚአብሔር ለሙሴ መጻጉ አደውየሲ ኦሪትኻ ሓሉ ሕግኻ ሓሉ ይውላል ኦሪትኻ ሓልኻ ከራሚ ተልኻ መሐመድኻ ናይ ዓውድኻ ናይ ወይንኻ ዓውድ እውን ክሰፍፍ እዩ ናይ ጥዕና ዓውድኻ ወይን ማለት እስካ ሳልስራዕ ትውልድ ደሞ ወሉድኻ ናይ ወሉድካ ትሪኢኻ تومز خاون عم يخان قرر قيامي عيت نور بخفاتيت نوار خا نقرر مالتي سلازي زاهر المسيه بتل اوريت زلواويان معرف سران حمشتن تبل ما هي كرامي خرامي تلقا اوريت خان حلي خازل قال مالتينا خاو اسكارا سالس تولد دمو تولد قاتري خا يلو نجرب مالتيو زي مسم الورق دغ متايون مصاغ دمو زاهر حقك أريتك تدحن تدلدو يقولوا هو لا صوير عرات بلتس صوير خات العام نيطعناها ويسف ما هيت وين هيوتي وينك ناي وين خدمو سفحيو وتريي اسفت عصف منكرات وتريي خدنك او منكر تريي قالوا مالك سلاس كاف سارد اسكا بزح تريي منكرات نا متوم حمومان ون አይትቀየም ፕሮፓቲክ ያንዋሩ ትንዋርበት ያ ፕሮፓቲ ተቀመጥ ወለም ትድሕን ይኹም ወለም ስለዚህ ትዋቱም በትጽድዕ እንተለው ስግን በቃል ደሓነ ዝብል መልእክት ያለው ማለት ነው ለተረዳኩም ጠይቁ ማለት ነው